ييسر يا رب. الآن اليوم 10/8/1439 متجهين للقصيم بريدة. شوف الآن الأعجاج اللي جاء، سبحان الله العظيم، خلفه برد. شوي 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 شوي. ولا النور ولا النور ولا النور. انا ننزل تحت. ما عليك، انزل يمين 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 يمين، شوي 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 شوي، ما عليك ما عليك، شوي شوي. الحين كم الساعة؟ الساعة 1:30. الساعة 1:24 ظهرا.